وفي محافظة الإسماعيلية نظمت إحدى مؤسسات المجتمع المدني الخدمية والتنموية مؤتمرها السنوي لتأهيل وتدريب العاملين بها على تحسين وتطوير الخدمات المجتمعية المقدمة للمواطنين الأكثر احتياجا في القرى والمناطق النائية في العديد من المجالات لتحقيق التنمية المستدامة. احنا اعضاء في التحالف الوطني منذ تأسيسه، من اولى المؤسسات اللي اشتركت في التحالف، وكان لينا الفخر ان احنا يتم اختيارنا لمنظومة عمل كبيرة تحت مظلة سيادة الرئيس. التحالف الوطني احنا علشان نبقى على قدر المسؤولية المجتمع المصري وقدام الفقير، احنا بنعمل دورات تدريبية ممنهجة، نشتغل في اكتر من قطاع: قطاع صحة، قطاع تنمية اقتصادية، قطاعات التعليم، وقطاعات التطوع. احنا بنحاول بقدر الامكان نرفع كفاءة العاملين في المؤسسة علشان نبقى على قدر المساواة وتقديم الخدمة اللائقة بالمواطن المصري. بنحاول بقدر الامكان انه على قد ما يبقى فيه نظم، على قد ما بيبقى فيه قطاعات ممنهجة، لازم يبقى فيه قائد خادم. لازم يبقى عندنا الموظف او مقدم الخدمة هو عنده قلب، بيقدر يوصل للفقير، يقدر يلمس احتياجه، يقدر انه هو ينقل العوز والاحتياج بتاع الشخص، بحيث انه نسدد الاحتياج دوت بكفاءة وفعالية، بسرعة جدا وبجودة جدا وبكفاءة جدا. النهارده احنا في المؤتمر قوى إنسانية بكفاءة وفاعلية، ازاي نكون مؤثرين في المجتمع ونقدم الخدمة سواء طبية. احنا عندنا كذا قطاع في راعي مصر، 7 قطاعات. احنا ازاي نقدم الخدمات بتاعتنا بشكل مؤثر في المجتمع وبشكل كويس، ازاي نعامل المستفيد من اي خدمة من خدماتنا بحب وبترحاب، بنحط نفسنا مكان المستفيد دهوت، بنشوف ايه اللي هو محتاجه بالظبط. بننزل القرية، سواء بنتكلم على مستوى الخدمات القوافل الطبية، احنا بنكشف على المرضى وبنقدم لهم العلاج بالمجان وبنقدم لهم خدمة الكشف الطبي. عندنا خدمات القطاع الطبي كمان، وعندنا التمكين الاقتصادي. بننزل القرى برضو وبنشوف النوع السوق بتاع القرية محتاج ايه على تشغيل الشباب السيدات. بنبدأ ننزل لهم الحرفة اللي هم محتاجينها بالظبط عشان يقدروا من خلال دراسة السوق يقدروا يسوقوا الخدمة دي. مشروعاتنا كبرت، وفكرة ان احنا نتجمع كلنا كقطاعات في مؤتمر واحد كانت فكرة ممتازة، لان كل قطاع بيعرض انجازاته وبيعرض قطاع العمل بتاعه. فاحنا النهاردة كل قطاع بيبتدي يشتغل على الدمج ما بينه وما بين القطاعات الاخرى. يعني لو احنا بنتكلم على قطاع التمكين الاقتصادي، التمكين الاقتصادي بيقوم بعمل المشروعات. عندنا قطاع الإعاقة وذوي الاحتياجات الخاصة ابتدوا يخرجوا منتجات جميلة جدا. قطاع التمكين الاقتصادي يقدر يساعد قطاع ذوي الاحتياجات الخاصة علشان خاطر يبتدوا يسوقوا لهم المنتجات بتاعتهم، وبدل ما هو منتج مهمل، لا، منتج هيتعمل له مشروعات ويتعمل له معارض، وده ان شاء الله برعاية راعي مصر.